تخيل رب العالمين ما يكسر لعبد، شلون؟ يقول يخربط ما يخالف، هذا عبادي. عجيب يا رب، مخربط ما يخالف. والله هاي الآية يعني المفروض واحد من يقراها ويبكي، يقراها ويبكي. الله يقول ومن أحن ما يقول قل يا عبادي. عجيب، ينسبهم إله، يقول لهم أنتم عبادي ترى. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة، لا تقنطوا. الله يقول لهم لا تقنطوا، لا تأيسون، ترى أنا عندي قدرة أغفر الذنوب شنو؟ جميعا. لا تأيس، لا تأيس، أنت تابع لي. لو عندكم ذنوب بقدر السماوات والأرض وجيتوني أنا أطيحن كلهن، أطيحن كلهن، بس تعالوا. أي عطف هذا، أي ذوق هذا، أي رحمة هاي. لا تأيسون، لا تقول أنا بعد الله ما يغفر لي، انتهت، خربت، خلص. لا، عصيت أنا أرجع أقول له يا رب أنا هذا حالي، أنت قايل مو أنا قايل. لو واحد لو الشغلة يم غيرك أيست يقبل. شنو؟ معصية، معصيتين، ألف، بس تقول له أريد أرجع يقول لك أهلا وسهلا ومرحبا.